البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في vlog جديد. اليوم السبت غادي نحضروا لواحد الحفل التخرج ديال صاحبتي وعرضت عليا نمشي معاها وغنصور لكم كلشي وهانتوما معانا. المهم هيا احسان غادا معايا. سلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه. الادب. هيا خالتي نوال ماماها. ها يا ماما. ايوا حنا غادي كاملين. الحفلة ديالي ديال الحفلة التخرج. قولوا لي غتحضروا مبروك. معانا. قول لها مبروك، يلا كلكم قولوا لها مبروك وخليو ليها les likes باش تعرفكم راه جيتو من عندها على حسابها زعما. على حسابي. يلا المهم فين كاينه قلتي؟ في المركب الثقافي اللي حدا la مركب CNSS. ثقافي. يلا المهم حنا غنمشيو وغنديوكم معانا. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. المهم حنايا جالسين انا وخالتي نوال كنتسناو البسطيله، كنتسناو الماكلة. على دخل كنقول لها هو جايب. انتي معاك الميكه زوجة. ايوا راه لبسوا حوايجهم وتيقادوا الضواء وتيقادوا داكشي باش يدخلوا الدقيقيه باش غيبقاو يديروا ها بديك الشوشه اللي خارجه لهم من الراس بقاو يشطحوا بها. ايوا صافي حنا جالسين انا وياك ليتيمات فين الشعاع. ولا اللي ما نكذبوش عليكم، حنا راه كنتسناو على دخل مع الباب كنقول لها هو جايب الماكلة. ناري راه بزاف. يلا حنا نتسناو اللي جابوه لينا غنوريوه لكم اختي. راه حنا بدينا معطلين غير باش فهمتيني، غير باش بالعاني تا تولفوا الكسا وتولي ما يطلع. احنا دابا كامل ما يطلع ياك. السلام عليكم. ما سمعت والو. السلام عليكم. تبارك الله عليكم. اذا مرحبا بكم ايها الحضور الكريم. دقت ساعة الحسم، وها هي مدرسة مياج القنيطرة تعود من جديد في حفل جديد، في سنة جديدة أدخلها الله علينا وعليكم باليمن والصحة والبركات. ها هو فوج جديد قد تخرج هذا العام إن شاء الله فوج، ودائما كما وعدتكم مياج القنيطرة تعدكم بالجديد. أيها الحضور الكريم، برنامج هذا الحفل غادي يكون إن شاء الله لايك بكم نتوما بهذا الحضور، بهذه الوجوه الطيبه. كنظن انه اللي كاين برا فهم وليداتنا وليداتكم، ياك؟ كلشي عنده وليداتو برا، ياك؟ ولكن دابا نعتبرهم كاملين ولادنا كاملين، ياك؟ كلشي اللي كاين برا ولادنا. واليوم بالنسبة لنا عرس، بالنسبة لنا عرس غادي نفرحوا به كامل ان شاء الله مع الوليدات هادو، وغادي نحاولوا ما امكاننا نفرحوا معاهم في اليوم اللي ما كيكونش يوم اللي هو عادي، هو يوم استثنائي في الحياة ديالهم. اذا ها هي مدرسه مياج القنيطره عطاتنا هذه الفرصة هذه باش نتواصلوا معكم انتم اباء واولياء الطلبه، ونتواصلوا مع وليداتكم، ونتمنوا لهم ان شاء الله من هذا المنبر هذا توفيق ومزيد من العطاء. اذا الحفل اليوم غادي يكون ان شاء الله غني، حفل اليوم غادي يكون ان شاء الله غني. وكنظن ان كلشي عنده programme، ياك؟ الناس ما عندهاش programme. السي عبد المالك، سي عصام، اولا اتقدم بجزيل الشكر لكل من تسهر الان على انجاح هذا الحفل هذا. كما كتشوفوا فهو ماشي سهل انك تنجح حفل من هذا المستوى هذا، فاللي ما عندوش programme خصو يكون عنده programme، لان هذاك ال programme وهذيك البروشور فيها المنحة. انا ما عندي ما ندير لكم في الاخر. اللي ما عندوش brochure، ال brochure فيها ال programme وفيها واحد le numéro، هذاك le numéro هو اللي غنديرو به ان شاء الله طومبوله في الاخر باش نشوفوا شكون منكم اللي غادي يكون سعيد الحظ او لا سعيدة الحظ. غادي يكونوا كلمات ديال المديرين، غادي يكونوا ايضا كلمات ديال الطلبه، غادي يكونوا تتويجات وتكريمات. ولكن باش يجي الحفل عارفين بانكم خصكم تبقاو معنا من الاول تل كان هذا الصف هذا قدامي هو اللي الصراحة مسكين والله. من الاول تل تبارك الله عليكم، جيتي بحال كدير راب من الاول تل من الاول بيت. اذا ما نطولش عليكم، دقت ساعة الحسم الان تحت التسبيقات ديالكم ايها الحضور الكريم، ولكن دقه واحدة غادي تصفقوا معايا بحرارة باش نستقبلوا فوج 2000 و الى فوج هذا السيد. لا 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 لا. ليا وحبابي ما سخاو بيا وعلي، وانا راني مشيت، وانا راني مشيت والهوى الثاني. هلا، كلشي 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 كلشي. وغادي نجي على هضروا بالهضره. الاستاذ يحضر معنا من مدينة بن سليمان، الاستاذ مدير مدرسه 100 بن سليمان، الاستاذ إحسان شرح أمنية. نوضي عندها. والطالبة ماما نوال. هاي. أستاذة زين الحشيش خدامة خدامة، واش نديرو حنايا؟ كنلقاو جوج لاعب. غادي ناكلو. حنا جايين ناكلو، جايين على كرش. وليتي حمرا، ولات حمرا بالجوع. ايوا مبروك عليك اختي. الله إحسان. يبارك فيك اختي. مبروك عليك الورد والدبلوم. الله يبارك فيك اختي. المهم دوزنا نهير نهير زويون. زويون وشطحنا ولعبنا وربحنا وضحكنا. داكشي في الكواليس. إيوا. وكلينا. ايوا دابا انا غادا للاتحاد ناخذ واحد ال commande، كومونديت على واحد اللعيبة هذيك ديال السوريين. واحد الكلمة بغيت نقولها. قولي. عافاكم تعاونوا مع صاحبتي وديروا لها abonner وكنتمنى لها التوفيق ان شاء الله وتزيد القدام وتولي ربي يخليك. احسن من شي وحدين. ربي يخليك. هاي. يلا كنبغيكم كاملين وتهلاو ليا في راسكم وما تنساوش ديروا like. ايوا شفتوا، ها هي صاحبتي كتقول لكم ديروا لي like وبارطاجيو مع صحابكم، وها هي راه عطاتني واحد ال cadeau. تتمشي واحد للدار النضيضرات. وتوريه ليكم. تنمشي للدار. المهم دابا انا غنمشي للاتحاد ناخذ واحد ال commande، تنمشي نوريها لكم، نمشي للدار وندير لكم النهايه. يلا. ايوا قولي تهلاو لهم في بسلامة. راسكم وما تنساوش les likes. يلا الله يعاون. نوال، نوال تتحشم. يلا المهم تهلاو، تنمشي للدار ونكمل معاكم. يلا. ايوا ها هي البنات، هذيك خشخش اللي قلت لكم، ها هي هذيك الاكلة السوريه، ها هي كتجي فيها طبقات. خديتها من عند واحد السيدة كدير la commande، وبالنسبة للناس قنيطره كتخليها عند واحد السيد واحد ال restaurant سميتها ايشوا، كاينه في الاتحاد. تما كتخلي la commande وتقدروا تاكلوها حتى تمايا. يسيروا عندهم، قولوا لهم بغيت نكومونديها، راه غادي تجيبها لكم السيدة تمايا. ايوا صافي، ها هي زوينه، حقكم في الجنة البنات. ايوا هذا ما كان. ها هو ال cadeau اللي عطاتني احسان بمناسبة bonne année. ها هو يا نضيضرات زوينين، الله يعطيك الصحة، شكرا بزاف إحسان حبوباتي، الله يخطيك. ها هما غدا غنديرهم فاش غنكون غادا ان شاء الله، حيت كيضروني عينيا بالشعر بزاف، ما كنقدرش ما نديرش نضاضر. ها هو يا شكرا بزاف الزين ديالي، الله يخطيك، ونردها لك ان شاء الله في ساعة الخير، وشكرا لك بزاف ومبروك عليك حبيبتي التخرج، والهلا يخطيك. ايوا البنات، معلقه كما وريتكم انا خديتها déjà، درت ال commande للسيدة وجابتها ليا عند داك السيد. المهم الا عجبتكم سيروا عنده، راه كاين في الاتحاد، راه ديك ال restaurant مقابله مع هذاك مول العصير، سميتها ايشوا. تمايا تتلقاوهم عندهم وتقدروا تاكلوها عندهم. صافي مهم مشينا حضرنا حفل التخرج ديال احسان. من هنا كنقول لها مبروك عليك حبيبه ديالي، تستاهلي ما اكثر، وان شاء الله نشوفوك الفوق الفوق الفوق، وتهلاو ليا في راسكم. كان هذا الفيديو هو اخر فيديو ليا في قنيطره، غنمشي لمراكش، ما سخيتش ولكن ما عندي ما ندير، هذه هي الحياة. ونمشي عاوتاني نشوف داري، غادي نتحول، غادي نشارك معكم المراحل، غنتحول غير للدار لاصقه عليا، غنعاود نصلحها نصبغها وداك الشيء، وعاد غنتحول ليها ونعاود نقاد الاثاث وداك الشيء. المهم مرحلة بمرحلة غتكونوا معايا. وبغيت نقول لكم من هنا تهلاو ليا في راسكم، وكنبغيكم بزاف بزاف، والهلا يخطيكم عليا. شكرا على les commentaires الزوينين ديالكم، وكنقول لكم شكرا على المتابعة، وشكرا لكم على كلشي كلشي كلشي. ما تنساوش les likes les likes les likes، وما تنساوش تتابعوني على الانستغرام، غنخليه لكم هنايا في هاد البليصه، ما تنساوش. وإلا كنتو اول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد. وتهلاو ليا في راسكم، و bye bye. 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shine.